جود مورنينج صيدا. انا اصلا كنت شيخ طبخ. كرم ولا ألذ من هيك. عبد الله عقدة. الفولات على الطريقة اللبنانية قديش حلوة. بندوق؟ أنا محنينة. بيقولوا المكتوب بينقرا من عنوانه. طلعوا الكرم، طلعوا الصحن. كلهم بيعرفوني عمرو الزعتر. محمصين مظبوط، بهارات عليهم روعة. وين جايب؟ أبو حليل آخر. حمص هيك كله زين. يلا دغري. ديزرت بوم. تفضل عندي. جوسي، بطاطا. جود مورنينج صيدا. يلي بيجي على الصيدا وما بياكل فول مثل اللي راح على ايطاليا وما اكل باستا. وحده من اعظم مدن العالم بالفول من بعد ما برمنا طرابلس اللي معروفه كثير بلقمتها الطيبه كثير وهي عاصمه الشمال. نزلنا اليوم على عاصمه الجنوب ووصلنا على صيدا. لقمه فود غير شكل، نفس الروعه، وصيدا يلي قريبه كثير من قلبي وبحبها كثير. مشوار صيدا فول ميشن فول لبنان بكفي ومنقلع نهار كثير طويل ببلش من 7 الصبح لاخر الليل، ومن بعدها بنروح على سور. هي معوض. انا اصلا كنت شيخ طبخ. صار 16 سنه طالع من الشيفيه. اخذت فول افضل وانسب واحسن. قبل بيوم بده 12 ساعه او 16 ساعه. هلا بننقع نحن بتنتين، مثلا بتنتين الظهر، ثاني يوم الصبح الساعه 5 بنفتح بنحطه على النار. بده ساعه ونص ساعتين ماكسيموم ليستوي. ضغط نظيفه، نفسي طيب بكل صراحه، وكل اهل صيدا بتعرف هالشيء ومقصود والحمد لله. تفضلوا. مشكور. صحتين وهنا حبيبي. المشوشة اللي هي مثل المسبحة عنا، طحينة، حمص، صحن فول مع زيت زيتون وحبة حمص. صار لي 10 سنين ببرم وباكل فول. وكيف ما تعرفت على المعلم راتب. نحن وين بعبرة. أنا شخص صار له 16 سنة بيشتغل. نفسه طيب. كرمه ولا ألذ من هيك. الحامض، كمية الأغراض بقلب الصحن، النظافة، بكل لقمة تستطعموا الحب. واو. عبد الله عقدة. عمرو. بده 4 ساعات تيخبر. 4 ساعات على نار قوية. ايه لا خفيفة لأنه إذا هذا بيلطع. 4 ساعات على نار خفيفة. أيوه هلا أنا مخفف الغاز عليهم بيستوي مهلول. تستعملوا الحامض الليمون أو حامض طازة؟ حامض طازة. هي دغري. أنا إلي 12 سنة هيك. الفولات على الطريقة اللبنانية قديش حلوة. بيتاخدوا الفولات بيتغنجوا تغنيج، بيتمعوسوا بس شوي بس تيتفتحوا. بنحط لهم حامض، بنحط لهم زيت زيتون، شوية بقدونس إذا بدكم، شوية بندورة إذا بدكم، أكيد حمص وهذا هو الأساس، وبعدين بيطلع لكم الخلطة، وبعدين الزينة يلي هي زيت الزيتون. طريقة الفول على الطريقة اللبنانية تقريبا هي موحدة، فيها شغل، فيها فن، وكل شخص بحط فيها كثير من الحب والعطاء. صحن غني وكريم. حلوة الخلطة كثير. المحلات القليلة اللي بحس بكل لقمة في شيء أكثر بكثير من الفول، لأنه الفولات مخلوطين مع شوية بقدونس، مع كثير حامض، مع شوية زيت زيتون، مع مية الحمص ووتري، بس very enjoyable. جمال عارفة، منطقة الأياع، طريق النافعة، ملك الهندي. صار بهالمسرح شي 20 سنة تقريبا.
بهيدا البرميل اللي هونيك it stays for like more than 18 hours 18 ساعة ومنفلترها بثلاث فلاتر مثل فلتر وبيبر فلتر وفي فلتر عتب. بحس حالي عم رح استلذ بصحن فول ياخذ 24 ساعة نقع و6 ساعات طبخ. بدها شغل الناس بتجي بتشربها هلا وهيك بدها شغل اكيد. هيك تندوق رائعة. اول ما فتح على محل الفادي قلت له لا ما بحبها ومره وما كثير انا ستيل قلب مندوق واو عن جد منا مره ما بتلدع مش ابدا اللي كنت منتظر حسه. ما فيها حموضه. سالتك اذا فيها بدها سويتنر قلت لي دوق ومزبوط ما بدها ما فيها حموضه. very enjoyable refreshing drink for summer. صرنا من ال 86 هون. أدهم حنيني، مطعم الحج حنيني، صيدا طريق السراي، يعني ساحة الشهداء أنت وطالع على السراي على إيدك اليمين. خبزاتنا نحن بنخبزهم عنا، الوحيدين اللي بنستعمل زيت زيتون. هلا في ناس كثير بتقول كيف بتوفي معكم، كيف هذا، الزيتون مبارك والله ببارك فيه. بركة. كل بننقعه يومان لأنه ليش كثير. بنفيق على بكره على 4:30 5 بكون جاهز كل شيء عندي. طاولتكم حلوه كثير. صح والله. هلا كل زبون بتهتموا فيه هيك وبتعطوه كل هول الاخبار. طبعا زبوننا بدنا نفضله مشان يضل زبوننا ونضل نحافظ عليه. بنبلش صحن الحمص. بيقولوا المكتوب بينقرا من عنوانه. حمص عنا نحن المفضل. من ورا هاللقمه بعتقد حتى ما لازم كفي. رائع. طلعوا الكرم، طلعوا الصحن فيه لحمه اكثر من حمص. شغله كبيره. رائعه رائعه رائعه. حتى هون بحطوا بصفير. هيدي لقمة الفول وزيت الزيتون العظيم. الطاولة الحلوة، الخسات المضبوطين، البندورة روعة، الكرم طلعوا كل حبة كأنه مقطوفة هلا. قديش حلو تفوتوا على محل وتنبسطوا بالاكلات وتحسوا اللي عم بيعملكم اياهم عم بيعملهم من قلبه. الجو المحل واضح وكل لقمة بلقمتها عم بستطعم الحب، عم بستطعم النفس. والفولات المطبوخين مضبوطين. حمصات عظيمين، الطحينه ونوعيتها روعه، الخبزات اللي انطبخوا هلا انعملوا من كم دقيقه. الحمص من اروع ما يكون. وبعدين بتطلعوا بصحن الخضره وبتطلعوا بهالطاوله بتطلعوا قديش طازه. طلعوا قديش طازه. برافو. سوبر ريكومند. هيدا الثاني محل بعد ابو سعيد امبارح بطرابلس واليوم بصيدا يلي اساسا التوم مش موجود على المنيو. طارق المغربي بمطعم فول الزعيم. لصاحبه جهاد المغربي اكيد، انا ابنه، ونحن صرنا تقريبا 30 سنه بالمصلحه. اول شيء بلش الحج وكفيت انا معه، وهي هلا بدنا نبلش بالفول نشوف كيف بنعمل الفول. محل قديم وعريق وكثير معروف بصيدا بيقصدوه من كل لبنان، ما بضيع اساسا وجهته كثير عاليه واسم الله بضل المحل معبى ماكسيموم. فاميلي بزنس، الام، البي، الابن،
والعائله كلها سوا بتشتغل، توصل على هون تاكلوا لقمه طيبه بكفوا مشوار. كلهم بيعرفوني عمرو الزعل، مؤسس من 1991. كنت فاتح بالزورين صيدا القديم البلد، والحمد لله رب العالمين. الزبون هونيك يعني لحقني، فتحت محلين شركه، ويوم يوم يعني هاني شاكر، مصطفى كامل، ايهاب توفيق، شو في اغاني احزان اسمع الان بيقول لي ليه زعلان؟ شو اسمك زعلان؟ مين زعلان؟ قلت له الاسم كلمه عمرو الزعل. من محل لمحل سميت محل عمرو الزعل الثاني. انا بزعلش، انا زعلت مرتين بحياتي لما ماتت امي ومات بيي والغاليين. كله قلنا؟ فتل ما تبرد. وبيت منيح. لبن غير شكل. ايوه الحمصات. لقينا فول، هول الفول شفناهم برمضان بينشوا وبيرجع بينحط مع حامض وملح. بتاكل مسقع؟ اذا كانت سخنه فيري جود. بتيجي بتحمل. كيف تعملها؟ خبرنا عن التفصيل، كيف تنعمل؟ بنحمي فرن شو ساعه وفرن شوي. بنحط صدر كبير من هيدا، اوكي، بكعبه بنحط سانيتا اوكي عشان ما يلزق، وبنفرد الفولاد صف واحد هيك. من كل ما يحمر ينشوى بنبتل الصينيه. رائعين. بنظهرهم ونسقطهم بمي وملح شو نص ساعه. رائعين، محمصين مظبوط، بهارات عليهم روعه. وين جايب؟ ابو علي الاغا. انا وصغير كنت اجي على البيسكليت، كنت لابس شورت وثياب الباسكت اجي اكل عنده. لا محل منه على الطريق، قرمته برا مش مبينه، تحت الدرج ورا الكوع، كثير معروف ومعروف، وبعتذر منه ما في مره جينا لعنده، بس جينا لعنده هلا بصور عنده شيء كثير طيب. يا اسم الله. حسامر الاغا ابن المرحوم ابو علي الاغا. المحل كم سنه صار؟ صرنا هون بال 88 هون، وكنا قبل بالمدينه من ال 75 الويلي. الفول بننقعه قبل بيوم، بنفيق على الفجر نسلق الفولات، ننقع الحمص قبل بنهار من عشيه، الصبح نولع على الطلب طنجره طنجره، بنعطي الزبون يعني الحمص تعرف له كيف سلقه، كيف نطلعه طازه، ما نعطي الزبون عشان طبعا في بعد الحمص مية الحمص اذا بنسحبها كلها احنا، هيدي الزبون اذا ما سحبنا ميتها هيدي بصير وجع معدة عند الزبون. الحمص انه نزل. ليه؟ لانه حمص دق. الحمص الدق على الايد يعني ما بينزل، لانه المولينكس طبعا عمل له هيك بعد نص ساعه ارتخى ونزل. الدق ما بينزل لانه طحين مكلف. خيو للحاج سامر ابن الحاج ابو علي الاغا. انا هون صار لي من سنه 89 يعني كنت صغير مع الوالد ومع اخواتي الشباب، طبعا الفضل الله ولهم، تعلمت منهم كل شيء، وبعدنا ايد وحده وشغل واحد، ونتميز بالطعم المميزه وبكل شيء مميز لاننا ايد وحده. يلا دغري وصلت الفتة، مبلشين بالفتة.
وبننزل نزول. مثل ما لازم تكون، اللبن مظبوط، السمنة على القد، كاجويات الروعة. وبنكفي اكيد تاني شغلة على الحمص المدقوق على الايد. قاسي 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 قاسي. مهم، قصة كتير قديمة ونجاح مش بالغلط. مشوشة، العائلة كلها بتستقبلكن، نفس واضح، طعمة واضحة. وصار وقت الفول مطحون منيح على الأطراف، وحمص شوي مش مغطى على الفولات. طب الفولات يستاهلوا لقمتين. عالسكين يا بطيخ، عالسكين يا بطيخ. بتسمعوا صيدا بنقول سوق القديم، بتسمعوا صيدا اكيد تمشي بهالاسواق كثير حلوه، بس نحن صارت تقريبا ظهريته بعد ما وصلنا لهون، برمنا من بعد ما برمنا على عبره على صيدا برا السوق البراني، وصلنا هلا على وحده من احلى مناطق الدنيا. يلا تمشي بالسوق القديم. روعه. يعني بعرف انه هي فول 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 فول، بس استحليت ما قدرت. لدرجة بحبهم انه بتوحم عليهم. معمول المال تبع ابو حسن هبت من اروع ما يكون. بطل العالم. هذا الوالد مواليد 1900. لقنا نحن بين سياسة الفول والحمص. هي عمي ببيروت. عمك ببيروت. ايه. يعني السوسي بيروت هو عمك؟ عمك خي بيروت. اوكي. الوالد اجى لهون لانه امي اجت لهون اخذها لحق. احنا بفضل الله ثالث جيل، ومثل ما قال لك الوالد الجد، الاب، الحفيد، وابن الحفيد. فتة مع لحمة، بتبلش مقرشة من تحت، اللبن عظيم، وفوق لحمة وكاجو مع بعضهم. فكرة جيدة. غير السوسي ببيروت في السوسي بصيدا. السوسي ابو فادي شغلة كتير كبيرة، وموجود هون من 1900، واليوم صاروا تقريبا ثالث جيل ومكفيين لقدام. تجوا بتاكلوا عندهم مش بس فول وحمص وكل الاشياء اللي معروفه، بس كمان عندهم حلوم، عندهم فتة لحمه، عندهم عدة اشياء زياده. يعني اول داي بريكفاست ببلش من على بكره لعشيه. اليوم شو مشكلة سنوبر بلبنان؟ هل هو دولار لبناني أو عنا مشكل تاني ما عم نحكي عنه؟
فعليا نحن عندنا مشكل ثاني بالبلد، اكيد منه مشكل بس دولار ولبنان، اكيد هذا الشيء بيأثر بس لانه صار في اذا بدك تصدير زاد بالبلد، بس هو المشكل الاساسي بقله الانتاج. نحن اليوم المشكل بالبلد انه الانتاج تبعنا عم بخف كل سنه 30% عن السنه اللي قبلها. هذا الشيء اكيد بيرجع لعده اسباب، بس من بيناتهم واهمهم انه نحن بلبنان نعتبر انه شجره الصنوبر هي شجره حرشيه، ما بدها اهتمام، ما بنعمل فيها شيء، بس ما نجي اخر سنه نقطف منه. وفعليا او علميا اذا بدك هيدي الشجره على اللي بيصير عمرها بين 80 وال 100 سنه، فاذا ما اهتمينا فيها واعتبرناها كانه بستان صنوبر، فاكيد هيدي الشجره ما رح تعطينا انتاج. بالاضافه اكيد لعده مشاكل مثل تغيير المناخ وهول التفاصيل. دعوه اليوم لكل الناس اللي عبالها تزرع صنوبر انه من اول الطريق ما يعتبروه هيدي الشجره اللي وحدها بتدبر حالها بحالها، خلينا نبلش نهتم فيها ونبلش نرجع نعيد النظر بكل الشجر اللي يمكن زرعهم حدا جنرال وقتها بالجيش من كثير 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 زمان، الكوبتر انكب قطع فوق لبنان. اليوم لازم نرجع نعيد حساباتنا تيضل لبنان بلد صنوبر. نحن وصلنا بمحل اذا بدكم كل احياشنا عمرها بين ال 80 وال 110 سنين، وهذا الشيء اكيد منه منيح اذا ما جددنا كل هيدا انتم بتعرفوا انه منطقتنا فيها اكبر حش صنوبر بالشرق الاوسط، فاذا اليوم ما جددنا هيدا الشجر ورجعنا زرعناه من هلا، لانه بتعرفوا الصنوبر بده وقت طويل تيطلع، يعني ببلش الانتاج على 15 سنه ببلش الانتاج، فليوصل للانتاج المضبوط بدك شي 25 سنه. جاي في شركه تشتغل مثل سوشيال انتربرايز، هدفها تساعد اكيد المناطق مش بس انه تبيع. فبالاول بلش انه نحن عم نشتغل ونبيع صنوبر، اليوم صرنا عم ننبش كيف ما نساعد هالشجر تيرجع يعطي انتاج مضبوط. ولهيك اخذنا اذا بدكم مثل حقل تجارب عندنا بمنطقه ايتوله اللي قلت لك في 10000 شجره صنوبر، عم نطبق عليه براكتسز كذا براكتس، لانه بلبنان ما عندنا كثير ناس اختصاصيه بالصنوبر او بيشتغلوا بالصنوبر، فنحن عم نجرب عده تجارب تنشوف ايها اكثر شيء عم بتفيد، ومن بيناتهم نعطي فيتامينز للشجر تنهتم فيهم تيرجعوا يبنوا مناعه قويه، تيرجعوا يقاوموا اكثر الامراض وتغيير المناخ والحشرات اللي عم تجي هلا. فعم نطبق العديد من البراكتس، اكيد بدها وقت تطلع النتائج، بس بدها لنا تقريبا شي سنه ونص مبلشين، قربنا نوصل على محل يطلع عنا نتيجه. اكيد هذا الشيء عم بيصير بالتنسيق مع جامعه الكاستيك ومع الجامعه اللبنانيه كليه الزراعه، المفروض انه يطلع عنا نتائج كثير مهمه من هلا للسنه، واكيد لما تطلع هيدي النتائج رح نعملها ببليكيشن لكل البلديات تتعامل مع الشركه. اول شيء صار تطلعوا بقنينه زيت زيتون، ضروري تكون تفتح مزبوط، لازم الزيت الزيتون ولا مره يكون بشيء بليله وبتضربه الشمس، فاذا كنتوا حاطينه بالمطبخ والشمس والضوء مثل قنينه البيره ما لازم الشمس تلقط. حبيت كثير الغطا مثل انا الويسكي. بنبلش بالريحه، عم بتطلع هيك كيف نقول بالكونسستنسي تبعه. بتعبوا زنعين، بتعبوا هواء، بتعبوا بهيك الهواء يفوت بكل الساينسز، وبعدين بتبلعوهم شوي شوي وبتحسوا بالحرقه تبعه الكثير خفيفه، وبتعرفوا اذا هو سلس، اذا هو حامض، اذا هو قاسي، اذا هو منشف، اذا هو زيتون اخضر، زيتون اسود، وبتحسوا اذا هالزيتات مهمين او لا. وفيني اخبركم انه سلسين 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 بشكل مش معقول، خفاف كثير سلسين، حموضتهم كثير خفيفه، مرورتهم كثير خفيفه and very enjoyable. يلا من هون بننزل لوين؟ على ميزون دو لا فوري، محل ما نايمين منه اليوم قبل ما نكفي بكره مشوار على سور. ميزون دو لا فوري بالنص الغابه بين سنوبرات، اوض صغار، خشب، كثير حلو المشروع. اساسا تحت الشجر معمول مزبوط، القرميد، الخشب، وعم شوف السيارات برا. اسم الله عليكم، كم اوضه عندكم هون؟ حسين خبرنا عنك اول شيء ونحن. اهلا وسهلا فيك. حسين منصور، انا مدير المشروع. هذا المشروع بلش من سنه 2013 كبيكنيك اريا، بال 2015 صار تحول لهاي ريزورت بهالشكل هيدا. ميزون دو لا فوري بيوقع بغابه بكاسين اللي هي اكبر غابه بالشرق الاوسط، بيجي على مساحه 35,000 متر مربع
الميزون دو لا فوري. عندنا فيها 25 بانجالو، عندنا 5 غرف ستيل اوتيل، عندنا كونفرنس روم، عندنا مطعم ل 300 شخص، عندنا اكتيفيتي هي الاولى بلبنان من التاور، تاور كلايمبينج ورابيل واسكالاد وزيب لاين، عندنا بايكينج، واكثر شيء ممتاز بالهايكينج بقلب الغابه بغابه بكاسين. بونجور. سو هيدا الويلكم درينك تقليعه. ثانك يو. قديش شوب بيروت، قديش برود هون. جريت فيرست امبريشن. على جزين بلا نال. يس بس انه زياره، بتعرفوا ميشن فول بتاخذني محلات، ومن وقتها ما تعرفنا على بعضنا وتجوزنا من 11 سنه دائما بتقلي الكبه بلبنه تبع جزين قصه كثير كبيره. اند اي كونفيرم، فيني اخبركم انه عندهم كبه، عندهم لبنه اساسا بجزين من اروع ما يكون، واول ما توصلوا على الطاوله بتبلش بهيدا الشيء. خويت واو، هاي شو هاي؟ ديزرت بوم. واو رويقة غدا عشاء على يومين. صار وقت، أحلى وقت مع بعضنا ساعة نفتح الأوضة وبنكتشفها سوا. تفضلوا لعندي، أهلا وسهلا فيكم. عنا الأوضة الصغيرة، الصالون، بقعد مد اجري، فيو روعة، وأوضة النوم تخت عريض كبير، وخارج ينط عليه. يلا باي، نطلع على العشاء. ما زلنا نحن بلاميزون دافوري، يعني ببكاسين، يعني على مدخل جزين. في ريستوران فتح السنة الماضية اسمه لوس طبعا عن سعادة اللي كل العالم تعرفه. معقول ما نجرب ونتعشى فيه. تاني عشاء عند لوس. نايس بيتس. بعد نهار كتير طويل بجزين بهالمنظر الرائع، مطعم كتير مشهور كلنا بنعرفه بعين سعادة، وقفنا للعشاء بالقوس. لقمة كتير طيبة، كتير لذيذة، كتير خفيفة with a view. بس أنا أول مرة بحياتي لازم أجيب جاكيت مقزز. عم بتاكل سناني جوسي كرانشي اند فليكي. البطاطا تبع الطفولة وبذكروني بستة. الورق عنب كتير رقيق، حامضين ومحشيين كتير منيح. حلو النهار، اكتشافات حلوة كتير. برجع على صيدا، صارت المرة 15 ومثل كأنه أول مرة، ودايما في جديد. من صيدا عبكاسين، هالشجر الرائعين، هالأوتيل اللي بياخد العقل، العشاء بالآخر توب نوتش. هيدا هو لبنان، ونهار بالفول خوات. يلا بعد في كتير، بكرة صور. ذكي انا. بدي معلقة، بدي معلقة. أول وقفة طب شو هالصحون عندك يعني؟ ايوه. ايه شو بتبيع؟ شو عندك؟ أول ما فت على المحل هلا في راس كولد بلو. فادي سوري عن جديد. 1 2 قول من بعدها. بلشنا. علي انا ما عم بسمعك، علي. اهلا وسهلا سيد كريم. يلا انت بيطلع لك هيك صوتك حلوين.
كلبة. فيني غنجة؟ لا عظيم.